مرحبا، أنا اسمي رشا نجدي، منتجة أفلام، وشغلني طول الوقت مثل كتير ناس فينا كيف نعمل أفلام أكتر، والأهم كيف نقدر نوصل هيدي الأفلام لجمهور أوسع ولناس أكتر ولمناطق جغرافية أوسع. من هون يمكن اهتمامي ببرنامج مساحات واهتمامي بالشغل اللي كل الشباب والصبايا عم بيعملوه بمختلف المناطق والأماكن. بالمحور اللي حأحكي فيه حنكون عم نتحدث أكثر عن الطرق اللي منوصل فيها أو منخبر فيها عن برنامج الأفلام اللي محضرينه وعم نشتغل عليه، سواء بالنوادي أو بالمساحات اللي نحن موجودين فيها. بس مثل ما كمان كتير مهم انه نعلن ونخبر فيه شوية نقط بتساعدنا نحن وعم نفكر بهيدي الطريقة او شو الطرق اللي فينا نستخدمها. مهم انه نخليهم ببالنا ونفتكر فيهم طول الوقت. كتير مهم بالدرجة الأولى إنه نعرف الجمهور تبعنا أو الجمهور اللي ممكن نكون عم نحاول نستقطبه. لأنه كتير مهم كمان بهيدا الموضوع إنه بناء على هيدا الجمهور نحاول نبني البرنامج. من الأمور اللي كمان التانية اللي مهمة إنه نكون عم ننتبه عليها إنه بالعالم اللي نحن موجودين فيه لنقدر نخلي الناس تجي، محتاجين نكون عم نقدم شيء أكتر من بس مشاهدة. محتاجين إنه نخلي المشاهدة والعرض هو تجربة. وكل ما منحاول نقدر نعمل عروض ناجحة أو تجارب ناجحة، كل ما هيدا الشيء حيساعدنا بالإعلان، لأنه كمان حيكونوا الناس اللي موجودين شركاء بالإعلان، لأنه حيروحوا ويخبروا عن التجربة الناجحة اللي كانوا جزء منها. الفيلم الكيو اند اي اللي كان من بعده possibly او احتمال انه يكون حدا من فريق عمل الفيلم موجود، فبيساعد كمان انه نقدر نعمل دفعات معينة او تجربة معينة تخلي الناس حابة تجي تشوف الفيلم معنا بالنادي تبعنا. على سبيل المثال للحصر، من فترة قريبة كان في عرض لفيلم ضاي بسينما زاوية بالقاهرة. بنفس الوقت الفيلم عم بينعرض، يعني عنده عروض سينمائية بأكتر من محل. بس العرض تبع زاوية كان مخرج الفيلم موجود فيه، وكان في لاين طويل قدام سينما زاوية ناطرين يحضروا يفوتوا يحضروا الفيلم، بوقت انه هو على بعد اقل من كيلومتر العرض في عرض لنفس الفيلم بمحل تاني. فأوقات إذا بنقدر نعمل تجربة حوالين العرض، بخلي الناس انه تكون حابة تكون موجودة بهيدول العروض اكتر، وبساعد كمان انه بالاعلان او كيف منخبر ما يكون بس مسؤوليتنا نحن، كمان بصير في نقل الخبر اللي بصير بورد اوف ماوث من حدا لحدا. النقطة الثالثة اللي كمان كتير مهمة، وأوقات لأنه نحن فريق عمل صغير أو لأنه مواردنا محدودة، منصير أكتر عم نلجأ للقصص الجاهزة أو الطرق الجاهزة بالإعلان، أو الطرق اللي هي تمبليت وحدة للإعلان وللكوميونيكيشن. مثل ما كل فيلم خاص، ضروري انه نكون عم نفكر انه طريقة الاعلان عنه لازم تكون خاصة، بحددها الفيلم وكمان مرة تانية بحددها الجمهور. بس بشكل اساسي بحددها الفيلم، لانه اذا نحن عم نحكي عن فيلم ممكن يكون جمهوره مختلف عن الجمهور اللي عادة نحن بيحضروا العروض تبعتنا، فضروري انه نكون بالطريقة الاخبار والاعلان عم نستهدف الفئات الجديدة اللي ممكن تكون مشاركة بالعرض. أو ممكن نحن فئات الناس اللي مهتمين بالنادي اللي عنا أو العروض تبعتنا هن الجامعيين، بس عم نعرض فيلم مثل عاشا كابتن اللي فيه يكون كل العيلة عم تحضروا سوا. فكتير مهم إنه نكون عم نشوف حسب خصوصية الفيلم كيف نخبر الجمهور الأكبر والأوسع، اللي كمان مش بالضرورة معود إنه يجي ويزور عروض الأفلام تبعتنا. نقدر نوصل له ونقدر نخبره عن التجربة اللي ممكن تكون عم بتصير. طبعا ما رح احكي عن الأجزاء الكلاسيكية اللي كلنا بنعرفها وبنستعملها بشغلنا، مثل انه نحضر مثل بوستر صغير او منشور صغير نقدر نتشاركه مع الناس على الطرق الكلاسيكية والغير كلاسيكية. انه مثلا على الفيسبوك والانستغرام، حسب كمان كيف نحن بنخبر عادة. انه نحاول يكون في
ديزاين واحد ومعتمد، فالناس بتعمل ريفرنس كل ما بتشوفه للعروض اللي عم بتصير عنا. كل هيدول قصص كتير مهمين. بس برجع وبعيد وبأكد انه على قد ما هيدول كتير مهمين، ويمكن بعوز نسمع منكم اكتر كيف انتم بتفكروا، كيف انتم بتعملوا، وشو المشاكل اللي ممكن تكون موجودة بطريقة شغلكم. كتير مهم انه نكون عم نفكر دايما بخصوصية الافلام، بخصوصية كل فيلم، وبكيف انه كل فيلم فيه كمان هو الادوات اللي بتساعدنا نقول ليش او نروج له او نروج لعرضه اللي نحن عم نستضيفه. مثل ما قلت بالأول، طبعا كله مرتبط ببعضه، وجزء كبير بيرتبط بالبرمجة، كمان المتابعة والتقييم المستمر، مراقبة الأهواء والاهتمامات. كله بيساعدنا لما نجي نكون عم نرجع نبرمج من أول وجديد أو بالدورات الجديدة، نكون عم ناخد كل هيدول الأمور بعين الاعتبار، وكتير بسهل بشغل الإعلان والكوميونيكيشن بمرحلة لاحقة، لأنه الناس حتكون لأنه فعليا البرمجة حتكون على حسب الشيء اللي الناس ناطرته ومتوقعته، فبالتالي الإعلان حيكون أسهل. بس النصيحة الأساسية دايما أنه نراقب الجمهور ونكون ديناميكيين بطرق الوصول له، لأنه الهدف تبع المساحات اللي عم نشتغل فيها أو من خلال يعني كل الشغل اللي عم نعمله هو أنه نورط الجمهور أكثر بأنه هو اللي يكون عم بيخبر عن التجارب اللي عم بعيشها أو عن الأفلام اللي عم بعيشها، لأن هيدي أكثر طريقة بيتأثروا فيها الناس التانيين ليكونوا جزء من الجمهور الجديد اللي ممكن يكون عم بيشارك بالعروض التانية. طبعا غير الطرق الكلاسيكية اللي ممكن تكون بتوصل لكل الناس بنفس الطريقة. بس بشكل أساسي الورد اوف ماوث والجود فيدباك هو اللي حيساعد دايما بأنه أي شيء بنعمله بمجهود دعائي يكون عم بيروح باتجاه أنه يستقطب ناس أكتر. في معلومات إضافية عن كمان طرق الإعلان والكوميونيكيشن بلانز اللي ممكن تنعمل موجودة بالدليل أو متاحة بالدليل. وشكرا.